اقوى مكمل غذائي طبيعي ضروري للجسم، وكيقوي الجهاز المناعي وكيعطي الطاقة للجسم واللي كتحميه من جميع الامراض، ومفيد جدا للاشخاص اللي كيمارسوا الرياضة البدنية، وكيحسن من المظهر ديال البشرة. وهاد المكونات غنية بفيتامين سي وفيتامين E، وكيحمي الامعاء من جميع الامراض كيف ما كان نوعها، وكتقوي العظام وكتحميك من هشاشة العظام. المهم ما نطولش عليكم، ندوز للمكونات. عندنا زريعه القرعة، وعندنا حبوب اللقاح، وعندنا 8 ديال التمرات. وهنا من بعد ما كنهرمشوا زريعه القرعة وحبوب اللقاح بهذا الشكل كما كتشوفوا، ونقيو 8 ديال الحبات ديال التمر، نحيدوا لهم العظم، وكنوجدوه هي والعسل. وبالنسبة للعسل، اي نوع ديال العسل عندكم في الدار استعملوه ماشي مشكل. ونجيبوا زلافه ونضيفوا فيها جميع المكونات اللي ذكرنا، وكنخلطوهم في واحد الزلافه، وكنزيدوا عليهم العسل بشوية بشوية حتى كيتخلطوا مزيان ويولي الشكل ديالهم معلك. ومن بعد غادي نجيبوا 8 ديال التمرات اللي حيدنا لهم العظم، وغادي نعمروهم بالمكونات ديالنا. وبالنسبة للطريقة ديال الاستعمال، 2 حبات قبل الفطور.